لدينا اليوم أيها الأصدقاء كيف يتم تنسيق رقم لكي يأخذ الصفر في البداية. الموبايل مثلا يجب أن يكتب 099111223. ما تم تسجيله هنا هو بدون الصفر، وإذا تم تسجيل الصفر لا تحتسب عن طريق الإكسل. لنلاحظ ما لدينا هنا. نحن عندما نقف على هذه الخلية نلاحظ الصيغ، شريط الصيغ فيها لا يوجد فيها صفر، فإذا ما تم عمله هو أنه اختير لها تنسيقا خاصا. نلاحظ هنا هذا التنسيق بالخاص تم وضع الخط المائل الذي هو بجوار حرف ط، وثم رقم صفر، وثم إشارة استفهام الذي هو بجوار حرف شيفت بالطرف اليمين. هذا التنسيق يوحي ويعطي أمر للبرمجة الخلية هذه أنه ما يتم تسجيله من أرقام يجب أن نضع صفر في البداية. من التنسيقات المهمة التي تساعد المستخدم أن يستفيد منها. أرجو أن يكون هذا الدرس جميل جدا ومفيد لكم. نلتقي في درس جديد إن شاء الله مع تنسيقات وميزات جميلة. بأمان الله.